مشاهدينا الكرام، اهلا بكم معانا ولقائنا المتجدد مع حضراتكم كل يوم حد وحلقه جديده وحدوته شبابيه جديده. دايما باكد وبقول ان احنا في حلقات كتير بيبقى القطاع المستهدف بتاعنا مش بس الشباب اللي احنا بنكلمهم او القطاع الاكبر اللي احنا بنكلمه، لا بيبقى احيانا القطاع المستهدف بتاعنا هو كل الشعب المصري، كل الاعمار. النهارده الحلقه يمكن خصيصا وجدا للشباب. عندنا اكتر من مشكلة واكتر من ملف بنفتحه في الاونة الاخيرة. ملف البطالة ومشكلة البطالة هي مش مشكلة جديدة علينا في مصر، هي مشكلة قديمة انما زادت وتفاقمت. ده ملف من الملفات المهمة. ايجاد فرص عمل لكتير من الشباب ده موضوع احنا متبنيينه من خلال حلقات يوم الحد بشكل يعني خاص، وسبق قبل كده ان احنا من خلال مديريات الشباب في برج العرب وفي العمرية وفرنا اكتر من فرصة عمل بالاضافة لشركات كتير خاصة. النهارده معانا نموذج الحقيقة بيحل لنا اكتر من مشكلة، بيقوم بتدريب الشباب وتعليمهم فنيات جديدة، بيقوم بايجاد فرص عمل ليهم بعد ما يتدربوا، بيحل لنا مشاكل كتير حياتية في حياتنا. ايه التفاصيل؟ ده اللي هنعرفه من خلال ضيوفنا الكرام. ازاي نستغل الطاقة الشمسية؟ هي الحديث لينا من فترة طويلة. مفيش حد في مصر كلها الكهرباء مثلا ما بتنقطعش عنه، مفيش حد ما اشتكاش من غلو اسعار الكهرباء، ولسه بعد كده لما الدعم يترفع خلال 5 سنوات قادمة لسه بعد كده هتبقى برضو مشكلة. ازاي ممكن نتغلب على كل ده؟ ده اللي هنعرفه من خلال حلقتنا النهاردة. يعني اكتر من شق هنناقشه النهارده في حلقتنا. كل الامور اللي انا اتكلمت فيها خاصه بالشباب ومتعلقه بالشباب، انما نتيجتها او اثرها هيعم على المجتمع عموما. لما نوجد فرص عمل، لما نحل مشاكل في حياتنا متعلقه بالكهرباء وغيره، لما نوفر فلوس في فواتير الكهرباء، افتكر ان ده لما ندرب الشباب مجانا من خلال احدى الشركات وبالتعاون مع بعض المنح المجانية، افتكر ان ده هيحل مشاكل كتير في المجتمع. اسمحوا لنا نرحب بضيفنا العزيز النهارده من خلال حلقتنا المهندس محمود حسن، المدير العام للمنحه المجانيه لتدريب الشباب لدراسه منظومات الطاقه الشمسيه. باشمهندس محمود اهلا بيك معانا. اهلا بحضرتك، اتشرفت بيك. ومعانا مجموعه من المتدربين برضو هنعرف ازاي اتدربوا استفادوا ايه دلوقتي وضعهم ايه. معانا استاذ محمد علي واحد من المتعلمين في الدوره المتدربين، اهلا بيك معانا. ومعانا المهندسه اسراء السيد والمهندسه نور مجدي من المتدربين في الدوره، اهلا بيكم معانا مهندسه نور مهندسه اسراء. باشمهندس انا قلت يعني الفكره عامه بتاعه موضوعنا النهارده، انا عايزه اخد من حضرتك فكره عن التدريب والتدريب من خلال حضرتك، والتعاون هيكون مع مين او بيكون مع مين؟ تمام. انا يعني اولا اهميه الطاقه ووفر استهلاك الطاقه ومنظومات الطاقه الجديده من الحاجات اللي العالم كله النهارده بيدور عليها. واحنا يعني الحمد لله على مدار سنين احنا كان عندنا خبرات كبيره في مجال انظمه التبريد والتكييف على مدار اكثر من 24 سنه، وكان احساس مني ان باهميه الطاقه الجديده. احنا عملنا المنظومه او الاورجنايزيشن اللي هي اشتغلت في مجال الطاقه الشمسيه او الطاقه الجديده عامه ده من 2008، وكان وظيفتنا ان احنا نعمل بحث في منظومات الطاقه وايه اللي هو يقدر يفيد المجتمع العربي عامه. فجات لنا برضك يعني فكره ثانيه ان احنا قلنا مش بس ان احنا نقوم بالتصنيع والبحث، لا احنا دورنا اكبر ان احنا ندرب الشباب لايجاد فرص عمل جديده في سوق الدول العربيه كلها محتاجاه، هو سوق الطاقه الجديده ومنظومات خفض الطاقه. لما اجي اتكلم عن الطاقه الشمسيه او طاقه الرياح او الطاقه الجيوحراريه زي ما احكي لحضرتك عنها دلوقتي، لازم في المقام الاول لازم اكون عارف يعني ايه منظومات خفض طاقه. يعني على سبيل المثال هبدا بموضوع بسيط جدا، ان احنا عندنا اهدار في الطاقه احنا تسببنا فيه وادى الى الفجوه اللي حضرتك بتسمع عنها، ان احنا عندنا فجوه حوالي 6000 ميجا. ده سببه ايه؟ سببه ان احنا النهارده لما حضرتك بتروح تشتري جهاز تكييف على سبيل المثال، بتلاقي نفسك مثلا عندك غرفه نوم 24 متر مربع، بتروح لاي شركه من شركات التكييف يقول لك والله جهاز 3 حصان. المشكله ان ده علم اسمه علم التبريد وتكييف الهواء بيتم تدريسه في كليات الهندسه. يبقى المفروض ان احنا نفعل دور الكود الهندسي في بلادنا.
ليه الكود الهندسي؟ لان اللي هيقوم عليه مهندسين متخصصين قاموا بدراسات احمال حراريه. يبقى انا اقدر اقول لك ان الغرفه ال 24 متر مربع دي انت حضرتك مش محتاجه اكتر من 1200 واط، يعني جهاز واحد ونص حصان. لما اجي اقول لحضرتك ان مصر بتبيع على مدار في السنه الواحده اكتر من 400,000 جهاز تكييف سنويا، لك ان تتخيلي على مدار 20 سنه من بيع جهاز تكييف بهذه المعدلات وبهذه القدرات اللي اكتر من المعدل الطبيعي اللي احنا محتاجينه، حصل اهدار اكتر من 6000 ميجا. ده في بند واحد. طب نيجي لبند تاني من بنود الاهدار اللي احنا بنتمنى ان الناس تبقى عندها وعي فيه، ترمبات الميه في بيوتنا. انت بتلاقي كل واحد مركب ترمبه ميه. يعني عندك مثلا عماره فيها 30 شقه، كل واحد حاطط ترمبه على. طب لما يجي الترمبات دي تشتغل في وقت واحد، يبقى انا عملت لود قد ايه او حمل قد ايه على الشبكه الكهربيه؟ انا اثرت تاثير مباشر على الشبكه. طب الحل بسيط، ان تتعاون الناس اللي في العمارات دي ان تعمل خزانات، ويبقى في ترمبتين بس اللي شغالين، ترمبه شغاله وترمبه ستاند باي تبقى جاهزه. طبعا يبقى كده انا بقدر اعمل وفر هائل في استهلاك الطاقه. كل ده اهدار. لما نيجي نشوف الاضاءه، في حاجه اسمها الليد لامب تكنولوجي. الليد لامب تكنولوجي دي لمبه، بس دي يعني الليد دي حاجه حديثه علينا، بقى لها مثلا 3 أو 4 سنين بس. مش قبل كده شويه الناس في مصر عارفاها. طبعا. وانا بقى وطبعا هي يا دوبك باديه تنتشر اليومين دول. طبعا يا فندم. وانا عايز اقول لحضرتك تطبيق الليد لامب بيوفر في بند الاضاءه 90% من اللي احنا بنستهلكه. لك ان تتخيلي طبعا 90% يعني كل الناس يستخدموها. يعني انا لما اجي اسمع مثلا ان الاعمده بتاعت البحر مثلا، الاعمده بتاعت الاناره بتاعت الشوارع، حل بسيط جدا من غير ما انا احول العمود يعمل بالطاقه الشمسيه. في حل افضل. اي عمود عليه كابل كهرباء مش المفروض ان انا احوله طاقه شمسيه، المفروض ان انا اشيل اللمبه الصوديوم اللي هي الدويل بتاعها E40، اشيلها واركب لمبه ليد 90 واط. ده زي الصوره اللي معانا على الشاشه مثلا. يعني يمكن عشان بعيد عن بس مش واضحه شويه. مش واضحه شويه. انا عايز اقول ايه؟ انا عايز اقول طالما العمود عليه كهرباء، لا انا مش هحط له لوح شمسي ومش هحط له باتري ومش هحط له تشارجر كنترولر. انا هشيل اللمبه الصوديوم 400 واط وهركب مكانها لمبه 90 واط. يبقى انا وفرت قد ايه في الطاقه؟ وفرت وفر كبير. 310. مش كده ولا ايه؟ انا عايز اقول هو في مشكله ثانيه كمان، ان ال 400 واط دول بيفضلوا منورين طول النهار، لانه اللي بيجي يعني يعمل صيانه ده اللي عرفناه لعماله الكهرباء بيدهنها كلها، فبالتالي الشمس لما بتطلع العمود ما بتطفيش. فده هدر تاني. يعني بنمشي ساعات على طريق الكورنيش صباحا بنلاقي النور منوره. يا فندم صح تمام كده حضرتك. لا وناهيكي برضك ان الالواح الشمسيه لازم برضك هقول حاجه مهمه جدا. الالواح الشمسيه لازم يتم معالجه اللوح. في حاجه اسمها جديده اسمها السيلف كليننج، سيلف كليننج كوتنج. يعني ايه الكلام ده؟ اللوح الشمسي فيه دهان معمول من النانو تكنولوجي، لما بيدهن بيترش بيه اللوح الشمسي مفيش لا ذره تراب تقعد ولا الميه تقعد، التراب ما يقعدش. طبعا الكلام ده ما بيتعملش عندنا. رغم ان هو انا عندي شركه هنا انا اتصلت بيهم بدون ذكر اسمها، الشركه دي عندها هذه التكنولوجي وموجود في مصر. يعني الموضوع كله بس تكلفه بسيطه، بس انا هيحميني من ايه؟ ان انا لو ركبت الالواح الشمسيه النهارده وحصل ان هي اتغطت بالتراب، كفاءتها هتقل 20% على طول. طبعا. يبقى انا بالتالي ما بستفادش الاستفاده القصوى من المنتج اللي انا ركبته. فدي نقطه برضك لازم نقولها للناس اللي بتورد او شغاله في هذا المجال، ان هي تتبنى مواضيع هامه في الكواليتي عشان اوصل، مش ان انا اسمي مركب طاقه شمسيه، لا المهم ان انا استفدت ايه من الطاقه الشمسيه اللي انا ركبتها. الحاجه الثانيه اللي انا عايز اقولها لحضرتك دي مواضيع المنظومات. لما نيجي نتكلم على قطع الكهرباء زي ما قلت لحضرتك، احنا دي مشكله كبيره جدا طبعا بتواجهنا، فاحنا الحمد لله حليناها بطريقه بسيطه جدا. ودي اللي احنا من ضمن الحاجات اللي الشباب اتعلموها داخل المركز. داخل المركز ان حضرتك انت بتلاقي موضوع الكهرباء، بتلاقي عندنا في لحظات او في فترات زمنيه بيبقى الكهرباء متوفره اللي هي ما بيقطعش فيها النور. طيب الكهرباء اللحظات دي بقت مش كتير في حياتنا. هي مش كتير بس هي موجوده، هي ما زالت موجوده. فاحنا بنعمل ايه؟ احنا بنجيب عباره عن وحده مجهزه ببطاريات. الوحده دي بتشحن هذه البطاريات من الطاقه اثناء وجودها. يعني انا عندي وفر في شركه الكهرباء ما عنديش مشاكل والكهرباء ما بتقطعش. باخد هذه الطاقه بدخلها على مجموعه من البطاريات وجهاز مخصص معمول له تصميم بطريقه معينه ان هو يعمل كنترول تحكم على شحن البطاريات وتفريغ البطاريات. ودايره الدايره اللي بتعمل شحن وتفريغ البطاريه تم تصنيعها من خلالنا.
احنا يعني صنعها محلي. محلي، مصنعه في مصر بكواليتي عاليه جدا. الفكره كلها ان الجهاز ده احنا علمناه للشباب ازاي يصنعوه. ده حل من حلول مشاكل الطاقه اللي احنا بنعيشها دلوقتي. ليه؟ انت عندك الفتره اللي فيها كهرباء انا بشحن، طيب وبعدين انا اقدر اشغل بقى، بعمل كلوز لوب، بعمل دايره مغلقه على هذا الجهاز داخل البيت. انت يهمك اثناء قطع الكهرباء عايزه مروحه تشتغل مثلا، ده عايزه تلفزيون يشتغل، اضاءه ولا مش كده، بتحط لمبات ليد حوالي من 5 ل 10 لمبات ليد بنور لك الشقه. وبعدين في نفس الوقت انا بعلم الناس يعني ايه منظومه خفض طاقه. هو النهارده لما ياخد المنظومه اقول له خد ليد، وهو خد الليد واتعلم يعني ايه ليد، وما كانش يعرف الليد، ابتدى يعرف الليد، هيبدا يقول لك والله ده بيوفر، طب ما اغير كل الشقه ليد. الحاجه الثانيه المهمه برضك يا جماعه عشان دي نقطه مهمه جدا، ان انا عندي في اسواق معينه لما اقول ليد مش اي ليد، لما اقول ليد ما هوش اي ليد. حضرتك ممكن تنزلي اسواق في المنشيه مثلا، انا اسف يعني تلاقي ان باد كواليتي طبعا، يعني حاجات مصنعه في الصين تحت الرصيف. يعني ايه باد كواليتي؟ يعني بتلاقي اللمبه رخيصه بس فيها مشاكل كتير جدا، استهلاكها بقى ما مش دي الليد اللي احنا عايزينها. فبالتالي المستهلك يدفع فلوس، المستهلك هيلاقي نفسه بيحصل له حاجه غريبه جدا، ودي نقطه ممكن تجيب نتيجه عكسيه. يعني انا بقول للناس الليد وبعدين يروح المستهلك يشتري من المنشيه من اي محل تجاري يقول له دي ليد، يجي يركبها. المفروض الليد عمرها الافتراضي لو حاجه كويسه 3 سنين، يجي لها بعد شهرين، دي حاجه موفره يعني، بعد شهرين باظت، يقول لي تيجي تقول له ليد تاني، يقول لك لا ليد ايه؟ ده انا جربته ما ينفعش. يبقى اصبح هنا انا لو بجيب في الاسواق او بخلي التاجر ما بعملش رقابه على اللي بيجيبه من بره ان هي جود كواليتي اكوردنج للمواصفات حسب مواصفات انا كوزاره صناعه او كرقابه على المنتجات اللي بتيجي من بره، لازم تحطها في الحساب عشان يبقى انا بجيب المنتج اللي سعره كويس يتناسب مع حضرتك واللي يخلي المستهلك يحب المنتج ده ما يكرهوش. يعني انا لما ادفع مثلا 75 جنيه في لمبه مفيش مشكله، بس انا عارف ان اللمبه دي هتوفر لي 90% من الاضاءه وهتقعد معايا 3 سنين، يبقى بالتالي انا هسترد فلوسي في اقل من سنه من وفر الطاقه. طيب تيجي الحاجه ثانيه مهمه جدا، يعني ارجو ان انا يعني يسمح لي الوقت ان انا اتكلم فيه. اتفضل حضرتك. عندنا احنا 6 مليون سخان كهرباء راكبين على مستوى الجمهوريه، حوالي 6 مليون سخان كهرباء. لكن ان تتخيلي ان ال 6 مليون سخان كهرباء دول لما يجوا يشتغلوا مع بعض كده لحظيا ده بيحصل هيسحب في المتوسط حوالي 12000 ميجا لحظي. لو احنا قلنا قدره السخان اللي كهرباء اللي راكب متوسط 2000 واط يستهلك 12000 ميجا لحظي. طيب هل انا اجي اقول للمستهلك لا معلش انا عايزك تشيل السخان الكهرباء وتركب سخان شمسي؟ ليس من المنطقي ان العمارات الرئيسيه بتاعتنا، خلينا نتكلم بكل صراحه، مش متناسبه انك تركبي سخانات شمسيه فوق العمارات، مش منطقي. وبعدين هيلاقي ان ثمن السخان الشمسي اللي هيجيبه يعدي 5000 جنيه لو هو عايز، فمش هيجيب. انا بقول لحضرتك ان هو مش هيجيب. طيب ايه الحل بقى؟ في حل، في حاجه اسمها المضخه الحراريه. ببساطه عشان اوضح للمشاهد، المضخه الحراريه دي حضرتك كلنا بنشوفها بس مش عارفين دي اسمها مضخه حراريه. حضرتك لما نقف قدام جهاز التكييف بنلاقي ان جهاز التكييف بيبرد بس بيرمي لي هواء سخن بره، صح؟ لان الهواء سخن. الهواء السخن اللي بره ده هو ده ما يسمى بالهيت بامب يونت، دي المضخه الحراريه. بمعنى اصح ايه بقى؟ انا لو جبت كومبريسور والكلام ده موجود، اللي بقوله ده موجود في امريكا واوروبا بيستخدموه. مضخه حراريه دي تبقى شكل السخان الكهرباء بالظبط وفي نفس حجمه، بس مش بتشتغل بالكتريك هيتر، مش بتشتغل بسخان كهرباء، بتشتغل بكمبريسور بتاع فيريون. الكمبريسور بتاع الفيريون ده علميا لو هو قدرته 500 واط كهرباء يقدر يرمي لي حراره في الخزان بتاع الميه 2000 واط حراره. طيب المستهلك هيركب المضخه الحراريه هيعمل ايه؟ هنا بقى احنا عايزين دور الدوله في ايه؟ ان احنا النهارده لو عملنا صناعه للمضخات الحراريه هنشغل ناس كتير جدا، وفي نفس الوقت نقدر ندي المستهلك، انا وجهه نظري نقدر نديله المضخه الحراريه دي ببلاش، وبس اللي هيعمله ان هو هيدفع تكلفه التركيب 100 جنيه مثلا او 150 جنيه، بس انا هخلي الدوله بتاخد من فرق الاستهلاك بتاع الكهرباء، انا بوفر 75%. كده انا بوفر يعني فرص عمل وبوفر للدوله التحميل على الشبكه الكهربائيه. لان الشبكه الكهربائيه لما نيجي نحط سخانات كهرباء شغاله كلها مع بعض
فبيضطر الراجل بتاع وزاره الكهرباء في تشغيل التحكم لما يلاقي الكابل عليه تحميل جامد بيضطر يفصل. لا عنده حق. طيب خلينا نتعرف، وارجع تاني مره لحضرتك. خلينا نتعرف على المتدربين. مهندسه نور ومهندسه اسراء، اتفضلي حضرتك. التحقتي ازاي بالمنحه التدريب؟ انا عرفت عنها على النت عن طريق احد الزملاء يعني، وعرفت العنوان ورحت قدمت وتمام، هم بلغوني بالميعاد ورحت. اتعلمتي ايه او اتدربتي على ايه؟ اتعلمنا ازاي نعمل محطة طاقة شمسية، ايه الكومبوننت بتاعتها، ايه بنستفيد منها ازاي، لان احنا عندنا طاقة شمسية يعني ممكن نستخدمها ونستبدل الطاقة الكهربائية اللي فيها مشكلة دلوقتي. ونخف شوية من على الطاقة الكهربائية. بالظبط. واحنا دولة مصر يعني كمصر عندنا شمس يعني من 5 ل 6 ساعات في اليوم نقدر طول السنة طول العام مش في فترة. في دول تانية عندها الشمس مش بتطلع غير 2 3 زي ألمانيا، وقدروا ان هم يخفضوا استهلاكهم. طيب طلعتي بايه من الدورة دي؟ هو يعني احنا فهمنا ازاي يعني نقدر ممكن نشتغل في الموضوع، يعني ان احنا طيب اشرحي لنا بقى، يعني انا عايزه اعرف استفدتي ايه بالظبط. هو كانت الطاقة الشمسية ازاي نستخدمها في انتاج مثلا طاقة كهربائية عموما، ان احنا نستخدم كهرباء دايركت يعني، او طاقة حرارية ان احنا نستخدمها في السخانات الشمسية زي ما الباشمهندس كان بيتكلم. والحاجة الثالثة كانت منظومات خفض الطاقة عموما، زي جهاز الباك اب سيستم اللي هو احنا عرفنا ازاي بيشتغل، وممكن ان احنا نقدر نركبه ونجمعه. اتعلمنا ده عملي، شفناه عملي. فكنا بنفكر بعد ما خلصنا ان احنا نبتدي بقى مشروعات صغيره في يعني انتاج الاجهزه اللي اتعلمتوها، هي سواء بترشد او سواء بتنظم او سواء بتستغل الطاقه الشمسيه. طيب باشمهندسه نقول التحقتي ازاي بالدوره؟ انا كنت على جروب من الجروبات اللي على الفيسبوك، ولقيت انه في كاتبين في شركه عامله تدريب للناس على الطاقه الشمسيه، وان الموضوع ده اصلا كان يعني في بالي، كنت عايزه اعرف عنه اكتر، خصوصا ان احنا في مصر بنعاني دلوقتي من انه في عندنا قطاع كتير في التيار الكهربي. فبدات التحقت مع الباشمهندس وتعلمنا كتير ازاي نخفض الطاقة، وازاي نستخدم الطاقة دي، ازاي نستخدم الطاقة الشمسية دي ان احنا نحولها لطاقة كهربائية، زي نستخدم الطاقة اللي هي الحرارية بتاعت الشمس ان احنا نحولها برضو لطاقة كهربائية. اتعلمنا برضو عن منظومات طاقة الرياح والامواج، كل الكلام ده. واخدنا برضو جزء عن التكييف والتبريد، ازاي ان احنا منظومة التكييف والتبريد ازاي بتتعمل، وازاي اتعلمنا برضو المضخة الحرارية بتتعمل. يعني ما شاء الله كان كورس رائع، يعني انا بنصح فعلا كل الناس يلتحقوا فيه، لان مصر ماشيه في التراك ده دلوقتي، واحنا محتاجين نتمنى ان احنا نتقدم في التراك ده فعلا. معنا اتصال تليفوني ونتواصل في حوارنا مع كل مشاهدينا مع دكتور شهدي شعبان، مدير عام العلاقات الصناعيه في احدى الشركات. دكتور شهدي شعبان اهلا بحضرتك معانا. اهلا بيك يا فندم. دكتور حضرتك حابب تشارك معانا من خلال تبنينا لفرص العمل بمجموعه من فرص عمل للشباب، مظبوط؟ طبعا يا فندم، تحيا مصر. طيب تحيا مصر وتحيه لكل طبعا اللي زي حضرتك اللي بيحاولوا ان هم يساهموا في حل مشاكل بلدهم. اعرف من حضرتك عدد فرص العمل المتوفره؟ انا عندي 5 فرص عمل. 5 فرص عمل. 5 فرص عمل عمال انتاج في مصانعنا في برج العرب. وفرصه سواق لودر. وسواق لودر. ايوه يا فندم. طيب نقدر نعرف المرتبات وساعات العمل؟ هي ساعات العمل بتبدا من الساعه 10 الصبح للساعه 6 بالليل، يعني حسب قانون العمل، ال8 ساعات بتوع قانون العمل. والمرتبات بتبدا في 1500 جنيه شهريا. طبعا بتزيد كل سنه، بيبقى في علاوه سنويه 10%. الزيادات المعتاده يعني؟ الزيادات المعتاده اللي بتقرها الدوله، غير الاجازات الاسبوعيه والاجازات اللي بتقرها الدوله للقطاع الخاص. طيب حضرتك اللي حابب ان هو يلتحق بالخمس هل هيبقى فيه اختبارات ولا؟ لا، واحد يكون عنده المقدره انه يعمل في ظروف العمل في منطقه برج العرب، ويفضل انه يكون قريب من المنطقه، يعني مش لازم في برج العرب بالظبط، لكن يكون في منطقه قريبه من برج العرب من الشباب اللي هم في هذه المنطقه. طيب لكن في تيست او اختبار ليهم؟ لا يا فندم، هو التيست او الاختبار، قانون العمل بيحدد 3 اشهر
اختبار لاي واحد بيلتحق بالوظيفه أو تست عملي فعلا، يعني ان هو بيشتغل، واثناء ال3 اشهر دول بيبان مدى صلاحيته للعمل من عدم صلاحيته. طيب المتقدمين اللي بيتابعونا او هيتواصلوا معانا على صفحتنا على الفيسبوك واحنا هنعلن عن هذه الوظائف، يتوجهوا لفين في برج العرب؟ وحضرتك يتوجهوا عن طريق البرنامج عند حضرتك. ايه؟ يتوجهوا عن طريق البرنامج عند حضرتك. عن طريق البرنامج. عن طريق البرنامج بتاع حضرتك. دكتور شبابيه مدير عام العلاقات الصناعيه في احدى الشركات، انا بحيي حضرتك جدا وبشكرك جدا على ال5 فرص عمل وهنوه عنهم خلال البرنامج. 6 مش 5. 6 مش انا سمعتهم. يا فندم احنا اللي شاكرين جدا في المعاونه، وكلنا لازم نتعاون كلنا من اجل تحيا مصر. شكرا يا دكتور. الف شكر. مرة تانية بقول هم 6 فرص عمل، عمال انتاج وسواق لودر، والشغل من 10 ل6، الاجازات والحوافز وكل حاجة طبعا متوفرة، والمرتبات من 1500 جنيه، وفترة ال3 شهور بتبقى فترة التجربة، بعد كده اي حد بيشتغل بيتثبت، واللي حابب من خلال صفحتنا ومن خلال البرنامج ومن خلال صفحتنا على الفيسبوك. خلينا ناخد فاصل صغير ونرجع نتواصل مع حضراتكم.